والسلام عليكم يا اغلى متتبعين، ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد ان شاء الله. بسم الله على بركة الله. ديك الشوكولاتة والحليب خصني الشوكولاتة. فين هو الشكلاط؟ آه. أي. يا شحال ديال الشكلاط. يلا زيد. هوبا بركة، غادي تقاديني. اش تقاديني؟ رشت راسي كاع بديت كنبيض، كاع حيدتي لي شكلت انا وليت كنبيض. امين. هاي ها كي جاك؟ بنين. بنين. كتكوت ديالي. زعما المشاهدين كي درتو لاباس عليكم؟ هانيه كي درتو مع الخدمة؟ كديري مع الصحيحة. مع الصحيحة. هذا اخر بنين. نهار. ده اخر نهار مع خيتو. ياك. رايحة كتسافر والشكر ديالها بنين نخبعو. ياك. حيدتي لي خويا اللون ديالي ورجعت بيضة. ها انت دابا هو مشى ليا اللون، شنديرو؟ ماما حتى هي دارت قوبيل. هاي هاي هاي. عرفتي ماما فاش فكرتيني في الايام الطفولة، عقلتي اش كانوا مسميين عليا في الصغر؟ شنو كانوا مسميين عليا؟ زوزو. لا في المدرسة. ياه. ماشي في الصغر كاع، في المدرسة. شاكيلتا. لا كانوا مسمين عليا كاوبيل. كانت ماما شحال هادي في الصغر، كان داك باكية نتاع المشاهدين كنت صغيرة، وكانت ماما كتجيب لنا دوك باكية كاوبيل دوك الصغيورين هكايا، وديما كنفطروا حنا بالحليب ديك الساعة، الحليب بالشكلاط، وبالاخص انا كنموت على كاوبيل. مازال مريم ما قدرتش نشرب الحليب هكا بوحديتي، ولكن انا لا، انا ضروري خصني كاوبيل. وانا فاش كندير في الكاس كندي معايا الباكيه للمدرسة، كنسدها ونديها معايا، والدراري الصغار كاملين كيجيو عندي عطينا كاوبيل عطينا كاوبيل، وتقريبا شي عامين وانا معروفة عليا ديك القاعدة. وفوق ما كيقلبوا على يقلبوا عليا، ولا كيقولوا فين كاوبيل فين كاوبيل، وهي تمشي عليا كاوبيل. حتى لواحد النهار كنت نقرا في الخامس، واحد الدري الصغير ذوقته، وهو كان بداك النوع ما كيديرش الضخمة صغيرة، كيعمر فمو حتى كيعمر، هو مع عمر فمو خوالي نص د الباكيه، وبقاو كيضحكوا عليها ماما الدراري الصغار، بداو كيضحكوا عليه، هو جاي يهضر ويطلع على ديك الخبرات كاوبيل هنا، وحلات له، وبقى احيانات احيانات عرفتي تا عينيه خرجوا، الدري تقطعات فيه النفس. لحقاش ديك الغبرات كاوبيل صعيبة تكال هكاك بوحديتها، هو راه دار كمشه وخشاها في دقه وحده، وزيرو الضحك وزيراتو مع الهضرة، وعرفتي وهما كيقولوا ليه مالو اش كلا اش شكون عطاه، عرفتي وانا تخلعت، شتي تخلعت، الدري تقطعات فيه النفس، نيت نتاع بصح وحلات له هنا. ايوا من تما حلفت بحلوفي لا عاود جبت داك كاوبيل. ايوا فاش الاخر قالوا ليه مالو، قالوا ليه راه كاوبيل هي اللي عطاك. شكون هاد الكاوبيل؟ راه فاطمة الزهراء هي اللي عطات ليه كاوبيل. عقل على داك الدري سميتو مسكين اسامة، ما عمرني نسى ديك الخلعة، وسميتو ما تنسانيش بالخلعه اللي دازت عليا. كنقول له راه غيموت، يقولوا انا لك انا اللي قتلته عطاتو كاوبيل. ايوا صافي. دابا عرفتي كنتفكر غير ايام الطفولة فاش كنا كنمشيو نقراو بحال هاد اللاج نيت نتاع سعد، ديك الساعة كنكونو كنفطرو تنمشيو نقراو، الاجواء مع ماما كاملين مكمشين فوق طبله وحده، واحد الاجواء زوينة. ايه الحمد لله. دابا هي هربه عليك، هي هربه عليك التشيكيليطه ديالك. ايوا تمشي فين تجا وتجي فين تجا ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء كاع اللي الله غادي واللي جاي. امين يا ربي امين. سعد لقى ما بغى، عرفتي ديك ما البواطه سخيناش نتاع بيك. ما سخيتش، حتى انا ما تنسخاش بيك. هاي انا الحنينه ديالي. عطاك راحة الله بنيتي. امين تمشي امين فين يا تجا وتجي ربي. فين تجا ان شاء الله. امين يا ربي. لا يخطك علينا حتى انت، لا يسمح لينا من الوالدين، الله لا يسمح لينا الله منهم. يسمح علينا كاملين بنيتي. سعد ما بغيتش نشدو، حيتاش مسكين راه حتى يفطر. انا براسي دابا غنخليكم وغادي ندوز نفطر، راه ما تنبغيش يبرد ليا الحليب بالشكلاط، يكون برد سقطنا يضيع عاوتاني نسخنو. ساعة طلع يتوضا في السطاح، جامع كرسي جامع بانيو ديالو. لا يعاونكم بعد عناء طويل. يلا حتى الكرسي ما نساش. انتهيت بعد عناء طويل. مع السلامة يا سعد. وداعا. ايوا سعد مشى يصلي وانا جيت كنجمع حوايجي، جيت كنوريكم هاد البيجامه هي اللي شريت في نهار العيد، مازال ما كتبش انكم تشوفوها، والله الا غزاله. ايوا اليوم غادي نلبسها، اليوم غادي ندشن هاد البيجامه حالفه عليها. والسلام عليكم يا اغلى متتبعين، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وهاي البيجامه الغزالة عرفتي عاد كتب نلبسها هاد النهار هذا، فنه فنه فنه. عرفتي فاش خرجنا بدوك الايامات نتاع العيد والله الا حتى حاجة ما عجباتني، حتى حاجة ما عجباتني في الحوايج، بقيت كنقلب في البيجامات ماشي شي حاجة اللي زوينة. وحدين اللي عجبوني في التوب ديالهم وليني باقيين صغار نتاع هيلو كيتي، واش ضحكوا عليا واش ضحكوا عليا مالين الدار، قالوا لي واش منيتك باغا تشري هيلو كيتي. ولي الصراحة هادو زويونين، هادو فنين غزالين والله الا عاد غادي نلبسها. يا انا عرفتي راه شحال كنقول غادي نلبس البيجامه غادي نلبسها واني ما كتبش. الله يعطينا غير الصحة باش نلبسو، اما الحوايج راهم تيمشيو وتيجيو. ايوا ها نتوما كما كتشوفوا شو غزاله والله الا فنه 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 ما شاء الله. صافي انا هو البيجامات اللي كنت شريت هادي شحال هادي واعرة واعرة والله ما ساليت نديرها. عرفتي راه تقريبا غادا شي شهر ونص عمرني درتها لوجهي، عرفتي كتنقي الوجه كتنقيه، عرفتي دوك الشعيرات الرقاقين كتحيدهم. البنات اللي كيكون عندهم داك المشكل تاع تشدو في كل مرة خصهم يمشيو للصالون، كتهنيك واعرة واعرة واعرة. عرفتي راه ما كنديرهاش نهائيا، فنه غزاله. عرفتي فاش كنديرها كتنقي الوجه، عرفتي شنو كتنقيه غير هو ما خصش يكون الواحد يلاه هكا دايرة شي gommage لوجهك ويلاه. عرفتي دابا كنهضروا دايرة القرنفل في فمي، ولات فيا قاعدة ديك نتاع القرنفل كيدير ريحه غزاله في الفم وكي au même temps كيقتل les bactéries. هادية فنه فنه. من الاحسن تديو اللي كتبقى مبرونشيه مع الكابل كتكون qualité احسن، اما اللي كتسارجا ما عرفتش كنجرباتها صاحبتي ما نصحتنيش بيها. وخذوا الكبيرة فيها ما تاخذوش ديك الصغيرة نتاعتها، خذوا الكبيرة زوينة فنه. ايوا راني فرحانة باش كنكون مسافرة، عاد كيطرى ليا ال moral كيعجبني السفر، عرفتي كنموت على شي حاجة سميتها السفر، ولكن مع كثرة المشاكل وهذا وبزاف الحوايج صافي واحد تيبقى جالس. ايوا واش غادي نديرو؟ ايوا تنقول لكم المشاهدين ان شاء الله غادي نشد الطريق ونديكم معايا وغادي تشوفوا العائلة والحباب ديالي ان شاء الله يا ربي. يعني شحال من حاجة. شنو اخر غادي نديكم غتساراو معايا، غادي نديكم تشوفوا واحد الطبيعة غزاله ما شاء الله، يعني ما شاء الله بزاف نتاع الحوايج. غير هو هذا الفيديو اللي غادي نحط اللي كندير دابا مازال ما غنحطوش، حيت انا صورت قبل. دابا انا قبل ما نمشي عارفه مع المسافره الواحد تيتدرك في الوقت، يعني مازال عندي الفيديو اللي تجمعنا فيه حنا وخالتي رحمه، مازال درت فيديو طويل ما شاء الله واللي ما سخيناش به، يعني مازال غادي نحط من موراها. يعني هذا الفيديو اللي غادي نحط غنكون انا راه سافرت وشحال جلست عاد غنكون حطيته ان شاء الله. ايوا واش غادي نديرو؟ كنتمناو تكونوا بخير وعلى خير وفي احوال جيدة، وكنبغيكم بزاف بزاف يا احلى متتبعين، وشكرا لكم على الدعم لكم لينا والعائلة نتاعتي الصغيرة، والهلا يخطيكم عليا، والتعاليق ديالكم راهم تيفرحوني بزاف بزاف. واي متتبعه كتسلم على الام ديالي، على الخالة، على سعد الصغيور. بالنسبة اللي كيسولوا في خالي هشام تيقول لك ضحوكي وباشوش، الصراحة تيكون معنا تنفوجو كنساو الهم تنساو كلشي، تنبقى نغبويا انا كنصوني عليه. اخالي هيا جي عندنا خالي. وراه ما كبيرش بزاف، راه غير هو كما كنقولوا هو الخال الصغير فيهم، يعني كنقولوا ليه خالي، اما هو مسكين راه باقي صغير، كنشرفوه بهاد السمية. ايوا مشاهدين بقاو معنا وما تمشيو فين ان شاء الله. انا ندير لكم دابا غير الفيديو نتاع دابا كنقاد حوايجي وشاده الطريق، ولكن الفيديو الجاي هو اللي غادي ندير فيه ان شاء الله فاش غادي نلحق المدينة وتشوفوا العائلة وتشوفوا الخرجات ان شاء الله يا ربي. وما تمشيو فين وبقى. عرفتي شحال هادي كنقول لكم غنشارك معكم بزاف د الوصفات، وهاد الوصفة هادي على حسب التليفون دابا ما كنتش كنخدم به انا بزاف، ولا كيضرني بزاف في عيني. هاد الوصفة غزاله غزاله غزاله، الورد والبابونج، وإلا بغيتو شي شوية نتاع الوريقات نتاع الحبق كتكبي عليهم المطايب وكديريهم القطن لعينيك وكتنعسي. قدر هذيك ساعة المكانة يكفي، يعني الا كنتي غير غادي تكاي هكا غير شوية مزيانه، la sieste ولا شي حاجة راه مزيانه. وشنو اخر؟ صافي خاصك لكم power bank نديه معايا، ندي savon شانتي الحبيبة غادي نعمرها دابا الجاب ما يجرها، وغادي ندي واحد ال sac à dos. عاد تقهرت بشي حاجة سميتها الحوايج وجر الشنطة ودي الشنطة بزاف. داكشي علاش كنختار الحاجة اللي تكون غير شي حاجة صغيرة وما تشدلياش l'espace بزاف. والاخص حنا البنات روبالي ماشي فحال الرجال، الرجال ما شاء الله عليهم كيديروا sac à dos فوق كتافهم صافي سالا وجمعوا وطهروا. حنا لا، حنا العيالات فينا بزاف نتاعت خنديشو بزاف نتاعت تخربيق بزاف. ايوا لا يهدينا لا يهدينا، ما عندنا ما نديرو، حنا هكا دايرين. ايوا شنطتي المساندة صراحة صابره معايا هاد الشنطة، دوزات معايا ما يكفي، مسكينه راها مازال غاده لا يخليها ليا انا وياها تموانسين فين ما مشينا. ايوا حتى لهنا مشاهدين وبقاو معايا وما تمشيو فين. الفيديو ديال اليوم راه دايرة غير قصير ماشي بزاف، ونشوف دابا واحد البواطه اللي نجمع فيها هادشي كامل ان شاء الله باش نديه معايا. ايوا انا دابا جيت معكم باش نوريكم شنو كنجمع باش كنبغي نسافر. ضروري واحد la trousse غير صغيرة بحال هكا، هادي ضروري غادي تحتاجوها بزاف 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 بزاف، حيت الصراحة كتنفع. كون في هذيك الشي تاع السنان غير صغيرة شتي، يعني ما كتشدش l'espace بزاف، هي عاد كتعاود تحل. هي هذيك من هاد الجهة مع شحال هادي كتكوان، ها هي تعاود الطوية هكا، هي دابا مزيان باش ما كتبقاش تشد البلاصة بزاف. الصراحة انا مع الصفر سرواتي كانوا كيقهروني دوك القراعي الكبار نتاع ال shampoing bain douche، اي حاجة كبيرة بزاف ما تتعجبنيش. بالنسبة باش نغسل وجهي عاوتاني هذه كندير فيها داك جيل باش كنغسل وجهي. المهم اللي كنستعمل كنديرو هنايا وهنا تتغسلي بها الوجه ديالك، سيرياله صغيرة. المهم اي حاجة صغيرة كتشد l'espace هي اللي غادي تصلح في المسافره. وضروري بحال هاد الصويكات هادو صغيورين كنديرهم قدامي، حيت المسافره ضروري كتخافي. كندير داك الصاك قدامي فاش كنمشي شي بلاصة كنسافر باش كنرد البال. هذا خلاصكم عرفتو كيكونوا شامبوانات صغار كلشي، اي حاجة تكون صغيرة باش ما تتشدلكش l'espace بزاف. déodorant انا عرفتي ندير ديك، كناخد ديك الكبيرة عرفتي فاش كنكون كنسافر تنديهاش معايا، خصني ندير غير هاد الصغيرة هادي تكون تتبع اصلا هكا هادشي كله مجموع، غير هادي اللي كنزيدها على حساب باش كنغسل وجهي. صغيرة ومطوره. وبالنسبة لل dissolvant هذا راه زوين بزاف بزاف حتى هو. وكاين واحد اخر كنت نستعملو قبل غزال على حساب الضفار، حيت دابا لقيتوني غادي نقاد عاد الضفار ان شاء الله باش نصايبهم مع الشغل كيرجعوا حالتهم وعاد نقادو ديك الساعة. حنا حتى كنبغيو نسافروا. عاد العيالات اللي عندها شي جلابه زوينة تتجبدها، اللي عندها شي sac مخبي كتجبدو، وحنا كاملين دايرين هكا. ودابا عاد نقادو يعني الحالة وشحال من حاجة ان شاء الله يا ربي. صراحة والله ما كانش هذاك ال dissolvant اللي كان قبل كان زوين، كيكون فيه حتى واحد الفيتامين اللي هو مزيان على الاطفال، حتى هو زوين، ما كيكونوش فحال ماشي بحال دوك ال dissolvants العاديين اللي كناخدو دوك الصغارين، هادوك كيكونوا احسن. الا لقيت البواطه نتاعتها غادي نصورو معكم ان شاء الله. حتى هذا راه زوين. شو تبارك الله، قوزو قوزو حليات ما شاء الله. يا الله هاد النهار زوين، جو غزال ما شاء الله. عرفتي مشى عليا الحال، ما لقيت كيف ندير نصور لكم شحال من حاجة. ايوا انتم معنا المشاهدين، عرفتي كانت واحد الشتا كتخبط عندنا الهيهات، والله ما قديت نهضر معاكم، دابا عاد قديت شوية. ايوا نشوفوا واحد الطاكسي. ايوا قطعت الفيديو وقلت على الله هو الطاكسي جا غادي نمشيو، وهي مشكلة راه الطاكسي عامر وما غيمشيش على جهتنا، ما عندنا ما نديرو. لا اله الا الله وصافي. صعيب صعيب transport والله الا صعيب. الطوموبيل كتنفع والله، شي كتنفع. بعتها وندمت والله، بعتها وندمت، كتنفع. يعني ماشي مشكل، ماشي مشكل. حتى انا ما كنخرجش بزاف، قليل. ملي حبست الخدمة صافي ما رجعت، قليل فاش كنخرج. وشكرا لبنوته مسكينه راه تتصورنا، الله يخلي ليها صحيحتها. ودابا غادي نشدو petit taxi باش نمشيو لل septième ان شاء الله. بقاو معانا. صراحة ما سخيتش بمارين الدار، ولكن من بعد ما نقول لكم علاش مشيت. أنا وصلنا للرباط. صراحة الدنيا زوينة في الرباط، المحطة ديالهم غزالة. صراحة فوق ما كنوصل هنايا للرباط كيعجبني خالص، شوف يعني داكشي نقي زوين، واحد بلادنا غادا وتتزيان ما شاء الله. ايوا مشاهدين راني كنقرا التعاليق ديالكم وكنلقاكم كاتبين بزاف الناس باغيين يشوفوا الطبيعة وباغيين يخرجوا ويشوفوا الدنيا كي دايرة. حتى انا راني فحالكم، حتى انا ترى توحشت نخرج، شحال هادي ما خرجتش، رمضان كامل وحنايا يعني جالسين غير في الدار. ان شاء الله نديكم لواحد الطبيعة اللي هي زوينة وواعره وغادي تحماقوا عليها، وفي نفس الوقت غادي تشوفوا الحباب والعائلة اللي ما عمركم شفتوهم. غنكمل لكم العائلة كاملة ان شاء الله. وهنا عرفتي راه بقيت كنشوف تتبان لي واحد هكا القمره بالليل، عرفتي يا سلام، حتى كتديني عيني ونحاول نفيق ما شاء الله. عرفتي غادية وما ساخياش بمالين الدار، وبصراحة جاتني شوية صعيبة. تي كنكون غادية تنبقى موحشاهم، بالاخص تيبقى في بالي مسكين، تي بالاخص الدري الصغير ما كيفهمش بزاف لهاديك غادي نمشي، كيبقى فيه الحال. شي بحال واحد كيكون كبير تتجيه عادي. وبغيت في الطريق نهضر معاكم وندير فيديو ولكن ما صلحش. عرفتي هنا وقفت باش نهضر معاكم، ساعتي كان صداع ما عرفتش، واخا كتبان لكم هنا الدنيا مكالميه ولكن كان صداع.